الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا فسوف يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك